شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث وأصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، تقدیس، تکبیر، تمجید، تسبیح اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اقدس کے لیے ہے. الذی هو خالقنا ورازقنا ومالکنا وحاکمنا وولینا نصیرنا مقصودنا مطلوبنا محمودنا معبودنا ومدعونا. درود و سلام پیارے پیغمبر محمد ابن عبداللہ العربی القریشی الہاشمی کی ذات گرامی پر، وہ نبی الذی هو احسن الخلق واجمل الخلق وانور الخلق واشرف الخلق واعظم الخلق واعرف الخلق وخیر الخلق صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تمام محدثین، مفسرین، معلمین، اصولیین، مبلغین، فقہاء اور میدان میں جو زندہ ہیں اور جو چلے گئے دین کے محافظ، انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.